انخفاض مبيعات الجوال والقيم اللي لازم الذكاء الاصطناعي يجي فيها، واخذوا عهد اثنين من كبار الشركات. وبالتأكيد نتكلم على ضربات كثيرة وموجعة في عالم التقنية، خلونا نتعرف عليها سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها بالتسريب حق ال P40 Lite. احنا تأكد عندنا انه حيكون في جهاز لهواوي نهاية شهر مارس في مؤتمرهم اللي هو ال P40 والسلسلة الأساسية. ففي العادة يعلن ال P40 مع ال P40 Pro اللي هو الجهازين الأساسيين، P40 Pro Plus. المهم اثنين هذول هم الأساسيات من نفس شركة هواوي. وأيضا تم تأكيد ال P40 Lite من التسريبات. إيش يعني يكون في نسخة لايت؟ يعني إنه حيكون في نسخة مخففة موجهة للناس، ولكن هالنسخة المخففة حتجيب قدرات كاميرا عالية قد تصل إلى 48 ميجا بكسل من ناحية الكاميرا و4200 ملي أمب من ناحية البطارية. ووجود نسخة مخففة يعطي خيارات أكثر للناس مع الأجهزة الرائدة. هذا الحال اللي يصير في الاس 20، هذا اللي يصير مع الايفون 11، هذا اللي يصير مع كبار الشركات، وهواوي مستمرة على نفس الرتم. إلى الحين ما تحدث موضوع جوجل، وهل جوجل بتحصل على الاستثناء لهواوي أو لا للحصول على تطبيقاتهم. ففي الوقت الحالي ما أقدر أقول إلا أنه البي 40 لايت إن صح وأعلن عنه حيحصل على نظام الأندرويد، ولكن لن يحصل على الترخيص الرسمي من جوجل ولا تطبيقات جوجل بشكل رسمي. فننتظر يوم الحدث، فباقي لسه شهر كويس، فيمكن تتغير أمور كثيرة خلال هذا الشهر. سألتكم الحلقة الماضية تبغوا فيديو عن الميت اكس اس الجديد، وبصراحة كويس حوالي 70% وأكثر من 70% منكم يبغى المراجعة لهذا الجهاز. فمن عيوني أبشروا، تنزل النظرة الأولى عليه كونه ما توفر بشكل رسمي لنا إنه ناخذ راحتنا ونختبره. في تحفظ كبير على هذا الجهاز زي النسخة الأولى. ما في فرصة انك تعيش يومين ثلاثة مع نفس الجهاز وتشوف الكفاءة العالية حقته على اساس يعني تحلل سعر 10,000 ريال هي تسوى او لا. ولكن جاي المراجعة والنظرة الاولى بالاصح باذن الله. شاومي بلاك شارك 3 النسخة الجديدة للجوال المخصص للاعبين بتردد شاشة 90 هرتز والسناب دراجون 865 وذاكرة قد تصل الى 12 جيجا بايت واكثر، ونظام تخزين UFS 3. هذه الامكانيات حتيجي للاعبين مع نفس الجهاز الجديد اللي حيؤكد في مؤتمرهم بكرة. إذا أنت تشوف الحلقة اليوم 2 مارس، بكرة 3/3 مؤتمر رسمي لشاومي من خلاله بيعلنوا عن هالجهاز. هذا الجهاز عالميا قاعد يجيب بعض الزخم الإعلامي وبعض المحتوى الكويس، ولكن نقدر نأكد أنه في المنطقة العربية ما عليه طلب كثير. ما نتكلم على توفر بعشرات الآلاف، بل أنه توفر محدود، كون الطلب عليه أيضا محدود. فيسبوك تمكن تقنية كانت موجودة عام 2018 من خلال تطبيقاتها، رجعت ومكنتها التقنية برضو من التطبيق حقهم، وهي إظهار صورة ثلاثية الأبعاد أو تمكين الذكاء الاصطناعي لتوليد صورة ثلاثية الأبعاد من الصور المسطحة الأحادية. فأنت تعطي صورة لنفس هذا التطبيق، يتم تحويل هذه الصورة إلى شبه ثلاثية الأبعاد، منظر ثلاثي الأبعاد. فالذكاء الاصطناعي يلعب دور جدا كبير في معرفة الأبعاد، في مراجعة قواعد البيانات على صور مماثلة، على إعطاء نتائج جدا قوية. هالأمر متاح على نظام iOS 7 وفوق، وأيضا على نظام الأندرويد 8 وفوق. فأموركم طيبة إذا ودكم تجربوا هالخاصية من فيسبوك. وللتأكيد يبالكم برضو تراجعوا شروط وأحكام مراجعة المعلومات مع فيسبوك. تثقوا فيهم؟ ايش رايكم في استفتاء؟ تثقوا في فيسبوك؟ يعني فيسبوك تطبيق مرة واصل للمليارات، ما حد ينكر، ولكن تثقوا فيه. وعلى سيرة التطبيقات اللي واصلة للمليارات، في شيء غريب حتكلم عليه نهاية الحلقة، ان تيك توك المنصة اللي عليها المراهقين بشكل جدا كبير كثلثين مستخدمين المحتوى أو مستهلكين المحتوى، هذه المنصة قاعدة تستخدمها أحد المنظمات الكبرى العالمية. بيجيكم السالفة نهاية الحلقة. وهنا أروح لمايكروسوفت وآي بي إم اللي أخذوا عهد على نفسهم بالقيم اللي لازم يحطوها مع الذكاء الاصطناعي، وهالأمر سووه في إيطاليا مع الفاتيكان، وعلى أساس أنه حيكون في قيم وأساسيات لازم يتم تطبيقها بشكل جدا كامل عشان الذكاء الاصطناعي يكون مساند للبشرية ولا الكوكب ولا يكون ضدهم. فيا جماعة نرجع لترمينيتر، كان في 3 قواعد أساسية موجودة في ترمينيتر: أنه ما يأذي صاحبه، ولا أنه يأذي أو يقتل أحد، أو أنه يتخذ قرار يتعارض مع أول قرارين، أنه يأذي صاحبه أو يأذي أي واحد. دنيا يقولوا قيم من اي بي ام ومايكروسوفت. تعرف شو اسمه لوكهيد مارتن ولا ريثيون؟ ها؟ هذه شركات أسلحة.
اوكي اوكي. هذه الشركات تصلح طيارات، تصلح اسلحه، تصلح اشياء زي كذا. مو كان المفروض هم يدخلوا بدل اي بي ام ومايكروسوفت؟ هم اللي عندهم الاساس، تحس هذول يحليلهم يعني كلهم ماركتينج واشياء بسيطه من جد يعني الاكسل ما يبغى الاكسل يقتل البشريه. مايكروسوفت ولا ابغى شو اسمه كمبيوترات او سيرفرات واتسون تتخذ قرارات ضد البشريه. فعليا اشوف ما في ناس كثيرين ماخذين الموضوع بجديه. وش يعني بالتمون مثلا؟ من جد الذكاء الاصطناعي اصلا اذا جاء الاله علمته الاله حتقول اوكي اول شيء تاخذ الاله تبتعد قراراتها عننا البشر. بوستن داينامكس احس انهم منطقيين اكثر بعد. يا جدا بوستن داينامكس مره منطقيين. بوستن داينامكس اللي يسوي الروبوتات والاشياء دي كلها تتحكم بالذكاء الاصطناعي بشكل جدا كبير. يا شباب الوضع ما بقول يخوف نهاية الحلقة. كوفيد هذاك اللي يخوف. برضو بيجيك نهاية الحلقة على فكرة دائما خليكم مشتركين وفعلوا الجرس. روح الخبر اللي بعده. تويتر المفروض تتبنى الذكاء الاصطناعي في مسألة توثيق الحسابات، لأنه تم توثيق حساب وهمي لأحد المراهقين اللي ضبط الحساب على أساس يكون عضو من أعضاء الكونغرس. تم توثيق الحساب وحصل على الباج الأزرق اللي نص الناس اللي على تويتر ما هم قادرين يجيبوه، فجابوا هذا الآدمي. طبعا الخبر يصير أخطاء كثيرة على مختلف المنصات، خلينا نكون عادلين. يعني صارت على انستغرام نلاقي الأميرة فلانة بنت فلان والشيخة فلانة بنت فلان حصلت على توثيق وهي تقدم مساعدات مالية. يبي لكم تشوفوا نصابين الانترنت، بقول لكم نهاية الحلقة كيف توصلوا للحلقة. ولكن الفكرة انه التوثيق نعم فيه بين الخطأ وبين الصح، بين الإصابات وبين الإخفاقات. للأسف دور الإخفاقات دائما يصلح ويكون بشكل جدا كبير وما نلام. يعني تويتر توثق واحد من الكونغرس، المفروض عطت شوية بحث. انتقل الحين للسوق الهندي، واللي IDC تؤكد انه قاعد ينمو من ناحية الملبوسات التقنية، والمركز الأول يروح للسماعات الملبوسة. هذه السماعات الملبوسة والظاهر الترند اللي بدته آبل مع الإيربودز، هذا الشيء اللي قاعد ينتشر عندهم بشكل جدا كبير. ثم بعد ذلك ننتقل إلى السوارات الذكية وأيضا الساعات الذكية. كل الاثنين هذول قاعدين ينتشروا بشكل كبير في السوق الهندي، مما قاعد يجيب نقدر نقول منافسة جديدة في هذاك السوق. والرائدة كشركة في هذه الصناعات والانتشار في الهند جت سيرتها في الحلقة. مين تتوقعوا؟ شاومي بالسوارات الاقتصادية حقتها قدرت تدخل السوق الصيني بشكل جدا كبير، وهذا الأمر المنافس في الهند وفي الصين. السعر الاقتصادي دائما يخليهم ينتشروا بشكل جدا كبير، زي لو تكلمنا على أفريقيا وشمال أفريقيا نفس مسألة الأسواق، وأيضا أوروبا وبعض الأسواق الأوروبية نفس النهج. أعرض المواصفات بدل شرحها. ليتني قايل الموضوع ذا من البداية، كان طلعت لكم خبر شاومي مختصر. أعيد خبر شاومي حق جوال الشارك. أوكي طيب خلينا نقول الحين على حسب الاستفتاء أكثر من 60% يقولوا نعم. نتمنى أنك على طول وباختصار على طول تقول لنا نفس المواصفات تعرض على الشاشة. فخلينا نرجع الحين ونعيد خبر شاومي حق الشارك. تسريب يأكد لنا أنه الشارك 3 بينزل من شاومي مع الخصائص اللي انتم شايفينها أمامكم على الشاشة. الجوال موجه للاعبين بشكل كبير وبيطلق بشكل رسمي أو يعلن عنه بشكل رسمي في 3 مارس. من جد الخبر ما طول. أوكي طيب لا الأمور رايقة. أكيد نسوي نعتمد عشان نخلص على طول. ما هو خلص على طول على اساس هم نختصر عليهم الموضوع، مو احنا نبغى نخلص، نبغى نختصر عليهم. بحث اخر ايضا من IDC يبين لنا انه خلال عام 2020 متوقع انكماش سوق الجوالات وانتشار الجوالات ب10%. يعني انتشار الاجهزه الذكيه في العالم حيكون سالب 10 عن النمو المعتاد اللي هو قاعد ياخذه كل سنه. النمو المعتاد اللي يجي لنفس سوق الاجهزه الذكيه حاجه تعودنا عليها، وهي شيء مناسب للشركات اللي تصنع هالاجهزه، ولكن انكماش السوق له عوارض جدا كثيره وله تبعات جدا كثيرة، وأيضا مسببات نوعا ما نعرفها. فلو تكلمنا عن كوفيد 19 ألقت اللوم عليه أحد الشركات الكبيرة سامسونج، وقالوا أنه مبيعات سلسلة الS20 ليست كالمتوقعة، والأشياء اللي كانوا يخمنوها على نفس السلسلة بحجة نفس كوفيد 19 والمخاوف العالمية من نفس هذا الأمر اللي قاعد يصير. طبعا مخاوف عالمية مش فقط في قطاع التصنيع أنه ما قاعد يصنعوا بشكل كبير، ولكن الخوف العالمي من أي مرض أو وباء أو حاجة قاعدة تصير في الكوكب. إيش يعني؟ أنه نفس الناس والمستخدمين حيتحفظوا على أموالهم أكثر، فاستثمارهم في أي شيء أحد هذه الأشياء الأجهزة الذكية يمكن ما يكون على الوتيرة المعتادة. وهنا ننتقل لنفس منظمة الصحة العالمية اللي رفعت مستوى كوفيد إلى الخطير جدا. فخطير جدا ككوفيد انتشر عالميا، ولو شفنا حالات كوفيد اللي راحت في العالم إلى الحين، وشفنا نفس الشيء الناس اللي ماتوا بالإنفلونزا إلى الحين، هنلاقي هذه الأرقام اللي أمامنا على الشاشة. أوكي في شيء غريب صح؟ أوكي ما أدري، ولكن ما لنا نحتاط،
نكون حذرين ونضبط امورنا. ايضا في فيديو وصلنا على شبكات التواصل الاجتماعي، هذا الفيديو بنشاركه على جروب التليجرام نهايه الحلقه، بوضح لكم ايضا جروب التليجرام على اساس يكون عندكم خيارات واشياء تسووها. هذا الفيديو لقيته واحد من انجح وافضل الفيديوهات اللي رايتها، وتعطيك بواقعيه جدا جميله الامر اللي قاعد يصير مع كوفيد، فهذا نشاركه على جروب التليجرام يوم الثلاثاء باذن واحد احد عشان يكون عندكم فرصه تنضموا لهذا الجروب. 3 معارض عالمية، واحد في قطاع السيارات اللي هو جنيفا موتور شو تم إلغائه، مؤتمر GDC للمطورين حقين الألعاب تم تأجيله لنهاية السنة، وأيضا F8 من فيسبوك أيضا تم إلغائه إلى خبر آخر. وأيضا عندي أخبار أنه في أكثر من مؤتمر في الولايات المتحدة الأمريكية، و3 مؤتمرات بالتحديد. هذه المؤتمرات يمكن الاستعانة عن إعلانات على الموقع وإلغاء المؤتمر أو تأجيل المؤتمر بشكل رسمي. أحد هذه المؤتمرات في سبتمبر من شركة كبيرة وضخمة في العالم، والمؤتمرات الاثنين الثانيات هذا خبرهم بيجي جدا بسرعة. هذه المخاوف كلها احترازية احتياطية، وأيضا في بعض الدول العربية قاعدين يتخذوا نفس النهج والطريقة في التحفظ على التجمعات الكبيرة العالمية، بحيث أنه ننتهي من موضوع كوفيد-19 بشكل جدا سريع. ننتقل للمنصة اللي ما حد توقع أنه يروح عليها الوعي ويحاولوا يوعوا الشباب فيها منظمة الصحة العالمية، وهي ال World Health Organization. WHO اختارت منصة من منصات التواصل الاجتماعي تكون هي أحد المنابر الأساسية لتصحيح المعلومات والمفاهيم عن كوفيد-19. انصدمت لما عرفت وشو هذه المنصة. تيك توك هي المنصة اللي تم اختيارها لتصحيح المعلومات المتعلقة بكوفيد-19 كأحد المنصات الأساسية. أكيد انتشار تيك توك عالميا قاعد خلى القرار يصير، وأيضا كمية المحتوى اللي ما حد يستوعبه على تيك توك يخلي نفس المنصة مناسبة لأي واحد يبغى يسوي محتوى، وكونهم يمكن بنظر منظمة الصحة العالمية هم الناس اللي يبغى لهم ينشروا المعلومات بشكل سليم، ومن خلالهم حيتم نشر المعلومات بشكل سليم. واستغرب اصلا اختيارهم ل WHO. اعرف انه اكثر الناس اللي فيهم نهم للمعلومات حيكونوا على يوتيوب وحيكونوا على بعض المنصات الاخرى، صح؟ المفروض انه يوتيوب عشان نشوف معلومات، صح، بس هم برضه يبغون يستغلون كمية الشباب الكبيرة الموجودة في تيك توك، فلو وصلوا لهم المعلومة بأبسط طريقة ممكنة، لأن تعرف الكبار أصلا حذرين بكل الحالات يعني، بس الشباب ممكن هم اللي صح شوي يكونون متهورين أو شيء زي كذا. لكن شفت البوست نفسها تبعهم كيف قاعدين يوصلون المعلومة؟ أنا ما شفتها ترى. بشكل جدا سريع، معلومات وكلام جدا سريع، وأفراد اللي قاعدين يتكلموا. وأتوقع المراهقين أبعد ما يمكن عنهم لإيصال المعلومة أنك تجيب لهم واحد كبير في العمر يعطيهم كلام. لو جابوا واحد انفلونسر أو من هذول اللي يتابعونهم أوكي ممكن. بالضبط، أحد التيك توكرز، انستغرامرز، يوتيوبرز، سناب شاترز، تيك توكرز، تويترز، مغردون بك. نهاية الحلقة، كل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وهنا أذكركم أنكم تروحوا إلى جروب التليجرام اللي موجود في وصف الحلقة، رابط هذا الجروب وفي أكثر من 130 ألف بسم الله تبارك الرحمن. وأيضا عندكم حلقتين لا تفوتكم، حلقة شاومي والحقائق عنها، وأيضا لو تكلمنا عن الاس 20 السلسلة الكاملة وبعض الأساسيات لازم تعرفوها عن هالسلسلة.